دونك من بعد ما شفنا دونك في لا بارتي الاولى داكور دونك شفنا لو لونغاج اس كيو ال دونك شفنا فيه لي ديفيرونت كاتيجوري الا بغيت تدخل ديال لي روكيت اس كيو ال دونك نوتامون شفنا لي روكيت دي دي ال اللي كيمكنوني انني نكريي لي طابل ونكريي لي كونترانت الى اخره. من بعد شفنا لي روكيت qui permettent de manipuler les données ديالنا بمعنى شفنا كيفاش نعملوا insert update delete. دونك من بعد شفنا لي requêtes select pour interroger les données. دونك شفنا هنايا شفنا les conditions, شفنا les jointures, شفنا les calculs ou les groupements, شفنا les tri الى اخره. les requêtes imbriquées. دونك من بعد البارح لا سيونس البارح كنا شفنا لي روكيت دي سي ال. قلنا الدور د هاد لي روكيت هما انهم نكونترولي بهم لي دوني ديالي. دونك ما معنى نكونترولي بهم لي دوني سيتادير نسيكوريزي لا باز دو دوني ديالي. ما معنى نسيكوريزي لا باز دو دوني بمعنى نكري دي زوتيليزاتور وكل يوتيليزاتور نكون عارف لي دروا اللي غادي نكون عطيتو. فهمنا؟ بمعنى جو بو كريي واحد لوتيليزاتور ونعطيه الجرانت مثلا غير يسيليكسيوني مثلا بمعنى غادي نقول له جرانت سيليكت. واحد تقدر تقول له غير ينسرت مثلا ولا غير ابديت انسي دو سويت. دونك كنا شفنا قلنا بان لا روكيت دي سي ال خصني نعرف كيفاش نكري واحد اليوزر. دونك لا روكيت هي كرييت يوزر داكور. شفنا كيفاش نموديفيو له سوا اللوغين سوا الهوست منين كيتكونيكتا سوا الباسورد. دونك كيما غادي نخدمو بسيت باسورد فور داك اليوزر ارو باسك الهوت داكور ونديرو غوسوا باسورد لا فونكسيون باسورد اللي كتكريبتي لو مو دو باس وكتعطي لو نوفو مو دو باس. وشفنا كيفاش تقدر تبدل له لو نون ديوتيليزاتور ولا الهوست اون يوتيليزون لو نيم الى عقلتو داكور. دونك من بعد قلنا كيفاش تعطيه واحد لو دروا بجرانت وكيفاش تحيد له واحد لو دروا باش بريفوك. وشفنا كيفاش تسوبريمي واحد لوتيليزاتور بلا روكيت دروب يوزر صافي. دونك هذه هي لا بارتي الاولى ديال لو لونغاج اس كيو ال داكور. دونك هنا غادي ندوزو لا دوزيام بارتي دابا. دونك شفنا لا بروميير بارتي قلنا هي لو لونغاج اس كيو ال بكاع لي روكيت ديالو. دونك هاد لا دوزيام بارتي اللي غادي نحاولوا نبداو هاد النهار ان شاء الله هي كومون اوبتيميزي لي تريتمون اس كيو ال. دونك بحيث كنقول اوبتيميزي لي تريتمون اس كيو ال داكور باش بور روندر الا بغيت تدخل l'application ديالي plus performante d'accord ولا pour améliorer la performance ديال l'application. لان ما تنساش دابا بحيث كنقول une base de données راه اوتوماتيكمون غادي يكون معها واحد l'application d'accord. نرجعوا للشيما ديالنا. دونك نورمالمون l'objectif ديالنا ديال هاد لا فورماسيون في الدوزيام اني دونك نورمالمون vous êtes des développeurs web full stack. فهمنا بمعنى عندي لو كوتي ديال لا باز دوني وعندي لو كوتي ديال لابليكاسيون. دونك دابا راه حنا مازالين غير في لو كوتي ديال لا باز دوني مازالين يلاه كنتعلموا لي تكنيك داكور باش نتعامل مع لي دوني اللي عندي في اون باز دو دوني. داكشي علاش في لا بروميير بارتي كنا شفنا هنايا لو لونغاج اس كيو ال بلي روكيت ديالو. وفي هاد لا دوزيام بارتي غادي نطلعوا شويه في النيفو صافي. غادي نبدا نهضر على لوبتيميزاسيون ديال لي تريتمون اس كيو ال. علاش هاد لي تكنيك خصني نعرفهم هاد لي تكنيك ديال لا دوزيام بارتي ديال الموديل؟ علاش قلنا بور اميليوري لي بيرفورمانس ديال لابليكاسيون ديال. دونك سورتو بحيث كنقول اميليوري لي بيرفورمانس هذاك لو طون ديكزيكسيون اللي غادي يرد لي السيرفر خصو يكون خصني نمينيميزي. واش مفهوم؟ دابا كنعرف ندير اون روكيت مثلا ياك. دونك دابا هاد لي تكنيك ديال لوبتيميزاسيون الصراحه ما غاديش نلمسوهم مزيان. علاش؟ لحقاش حنايا خدامين بدي دوني صغارين ما عنديش اون كونتيتي كبيره ديال لي دوني. واش مفهوم؟ بمعنى الوقت فاش كتيكزيكوتا روكيت انت كتبان لك دغيا غير كتكليكي على اكزيكوتي كيبان لك لو ريزولتا كو سو سوا اوبتيميزيتيها ولا ما اوبتيميزيتيهاش. واش مفهوم؟ مي بحيث غادي نولي نهضر على اون غروند كونتيتي ديال لي دوني. دونك في هذه الحاله ضروري خصني
خصني اوبتيميزي، خصني نعرف الا بغيت تقول لي زوتي دوبتيميزاسيون اللي غادي يعاونوني باش نقلص الوقت ديال ليكزيكسيون ديال اون ريكيت اس كيو ال. داكور. دونك هنايا بالنسبه لي زوتي اللي عندي في ماي اس كيو ال خصني نعرف لي زاندكس. داكور. خصني نعرف لي فيو، خصني نعرف لي بروسيدور ولي فونكسيون، وخصني نعرف لي ديكلونشور ولا بلونجلي كيتسماو لي تريغرز. دونك قلنا الدور ديال هادو شنو هو ان داك لو تريتمون اللي كتعمل انت بون روكيت عاديه تقدر توبتيميزي داك الوقت ديال ليكزيكسيون ديال هذيك لا روكيت. داكور. بور سو فار الا بغيت تقول لو لونغاج اس كيو ال كيعطيني دي زوتي اللي بينهم لي زاندكس ولي فيو ولي بروسيدور ستوكي ولي فونكسيون وميم لي تريغر نقدروا نعتبروه حتى هما ان اوتي اللي داخل في لوبتيميزاسيون. دونك هادشي كل واحد غادي نشوفوه على حده، كل واحد غادي نطرقوا له على حده. دونك بالنسبه لهاد لا سيونس هادي ان شاء الله غادي نحاول نهضر على لي زاندكس، بمعنى لاش كيصلح اندكس، شنو هو الدور ديالو، وكيفاش نكريي اندكس في ماي اس كيو ال. داكور. من بعد غادي نشوفوا واحد المفهوم جديد اللي كيتسمى لي فيو. دونك غادي نبدا باش بلي زاندكس. دونك كما كتعرفوا في لا بروغراماسيون، دونك عندي دو تيب دو ريشيرش بيس كنهضر على لا ريشيرش في لا بروغراماسيون، c'est-à-dire abstraction faite على لا ستركتور دو دوني باش خدام. بيس كنهضر على لا ريشيرش عندي دو تيب ديال لي ريشيرش كنعمل، اما لا ريشيرش كتسمى سيكونسيال ولا لا ريشيرش اندكسي. شنو الفرق بيناتهم؟ دونك فاش كنقول انا كندير مثلا اون ريشيرش سيكونسيال في فيشي ولا في طابلو ولا في باز دوني الى اخره، شنو المعنى ديالو؟ ان لا ريشيرش سيكونسيال راك كتمشي لي زيليمون كتباركوريهم واحد بواحد. مثلا كنتي كتقلب في ان فيشي تكست، تفهمنا؟ الا كنتي كتقلب في ان فيشي تكست دونك في هذه الحاله كدوز بلي زونغيسترمون واحد بواحد حتى تجبر لانفورماسيون ديالك. هذه كتسمى اون ريشيرش سيكونسيال. باغ كونطخ اون ريشيرش اندكسي كتعمل واحد الالغوريثم ياك دو تيل فاصون انك توبتيميزي داك لو طون باش توصل لداك المعلومه في لا ريشيرش. مثال غادي نعطيكم مثال باش تفهموا الفرق ما بين لا ريشيرش سيكونسيال ولا ريشيرش اندكسي، لان الا فهمنا الفرق غادي نفهموا الدور ديال اندكس. شنو هو اندكس؟ دونك الا قلنا مثلا انا عندي واحد الخزانه فيها بزاف ديال لي زارموار، واش مفهوم؟ وقلت لك مثلا فتش لي على هذا البوستيت الخضر مثلا ولا على هذا الستيلو باغ اكزومبل. انت شنو غادي تمشي دير؟ اوتوماتيكمون غادي تمشي تبدا بالمجر الاول تفتحو، ما جبرتيش غادي تشدو دوز للمجر الجاوج، من بعد غادي دوز للمجر الثالث اي انسي دو سويت. دونك هادي شنو كتسمى؟ هادي كتسمى لا ريشيرش سيكونسيال. واش مفهوم؟ مي باغ كونطخ الا جيت عندك وقلت لك مثلا هاك الساروت غادي تمشي مثلا ليطاج الثالث وغادي تفتحو وغادي تجبر تما داك البوستيت ولا داك الستيلو مثلا. واش مفهوم؟ دونك في هذه الحاله بحال الا عطيتك واحد الالغوريثم اللي غادي يسرع عليك العمليه ديال لا ريشيرش، وهذا هو الاندكس في ماي اس كيو ال. نمشيو نديرو مثال اخر. مثلا نبقاو في ماي اس كيو ال، نبقاو في لي باز دوني. مثلا انت عندك ان سيت ويب اي كوميرس، عندك واحد الستور ديالك وشفتي بان كيجيوك بزاف ديال لي روكيت اس كيو ال، بمعنى لي زوتيليزاتور كيشيرشيو باغ نون دو برودوي مثلا. دونك دابا انت بحيث غادي دير هذيك الانترفاس، غادي تعمل الانترفاس ياك اللي فيها مثلا اونطري لو نون ديال لو برودوي، واحد البوطون سابميت دو تيل فاصون غير تكليكي في داك البوطون غادي يمشي هو للستور ديالك ويقلب على لي برودوي اللي عندهم داك السميه اللي دخلتي. دونك الا ما عملتيش اندكس شنو غادي يوقع في الروكيت؟ غادي يمشي وغادي يعمل سيليكت اول فروم برودكت وير نيم برودكت تساوي داك السميه مثلا. ولكن كيفاش غادي تيكزيكوتا الروكيت؟ غادي يمشي لا طابل برودكت وغادي يدوز بلي برودوي واحد بواحد حتى يجبر هذاك لو برودوي ويرد لك لو ريزولتا. داكور. دونك الا بغيت نوبتيميزي هاد لا ريشيرش بمعنى المده ديال الوقت نقلصها، غادي نكريي اندكس على النيم.
واش مفهوم؟ دونك الا كريت اندكس على النيم بحال الا كريت بحال الا قلتي الماي اس كيو ال كري واحد الالغوريثم اللي غادي تسهل به لا ريشيرش. دونك الالغوريثم ما غاديش ندخلوا في الالغوريثم شنو هو اللي كيخدم به ماي اس كيو ال، غير تعرفوه. دونك هو كيتبازا على لي زاربر بينير ولا بلونغلي بيناري تري. داكور، واشنو كيشد دوك لي زانفورماسيون مثلا ديال لو نون ديال البروداكت كاملين وكيفرقهم على واحد لاربر بينير. دونك سي اون ستركتور دو دوني هاد لاربر بينير باش كتسهل عليه انه هو باش تجي واحد لا روكيت يمشي يفتش فاسيلمون على هذاك البروداكت بداك النيم اللي دخلت. دونك كيما قلنا لي ديتاي كيفاش كيخدم ولا دونك ماشي لوبجيكتيف ديالنا. دونك لوبجيكتيف ديالنا نعرف بان الاندكس هو واحد l'algorithme اللي كيستعملوا ماي اس كيو ال pour faciliter ولا pour الا بغيت تقول accélérer la recherche. واش تفهمنا؟ دونك هذا هو اندكس كتكريه على واحد لا كولون بحيث كتقول ماي اس كيو ال كري لي اندكس على هاد لا كولون. وشنو كيعمل هو ديغيير؟ كيشد هذيك لي زانفورماسيون اللي كاينين في هذيك لا كولون كاملين وكيوزعهم في واحد لاربر بينير باش من بعد انت بحيث كتجيه الريكويست ديالك اللي كتفتش في هذاك النيم ديال البروداكت كيمشي ريكوبيريه فاسيلمون. داكوغ، دونك هذا هو الاندكس. دونك نتوما شنو خصني نعرف شنو هي لا روكيت في اس كيو ال كي بيرمي دو كريي واحد الاندكس على واحد لا كولون. تفهمنا؟ دونك لا روكيت هي هذه. دونك لا روكيت هي هذه create index كتعطيو السميه ديالو لو نون ديال الاندكس on السميه ديالاش ديال لا طابل بين قوسين السميه ديال لا كولون. دونك الا عملتي هاد لانستركسيون هادي راك كرييتي اندكس صافي فاين في هاد لا طابل. علاش من كولون؟ على هاد لا كولون اللي حددتيه هنايا. داكور، وسميتيه انت ان اندكس مثلا. دونك هاد لا كيسيون كنت عطيتها لكم في داك تي بي دو ريفيزيون ديال البارح الا قلتو. كنت طلبت منكم كريي ان اندكس ماي اس كيو ال qui permet d'accélérer l'accès aux données d'une table, d'accord? Créer un index pour le champ téléphone de la table client. بمعنى شنو غادي تعمل انت؟ create index مثلا ايتيل index تليفون ولا سميه اللي بغيتي. on السميه ديال لا طابل شنو غادي تكون؟ هي كليون. السميه ديال لا كولون هي تليفون. دونك الا كرييت هاد الاندكس هذا اوتوماتيكمون بحيث غادي ندير واحد لا ريشيرش بالتليفون لو طون ديكزيكسيون ديالها غادي يكون اقل على لو طون ديكزيكسيون كون ما عملتش اندكس. دونك كيما قلت لكم دونك هاد لافونتاج ديال لي زاندكس اون فا با لو توشي حنايا. علاش؟ خاطر ما عندناش اون غروند كونتيتي ديال لي زانفورماسيون. صافي انت اللي خصك تعرف دابا خصك تعرف بحال تبغي تكري واحد الاندكس على واحد لا كولون شنو كتعمل؟ create index لو نون ديال الاندكس سميه اللي بغيتي on السميه د لا طابل بين قوسين السميه د لا كولون. دونك الا كريتي اندكس اوتوماتيكمون كتسرع لو طون ديكزيكسيون ديال اون روكيت اللي كتفتش فاين في هاد لو نون ديال لا كولون. لان كيما قلنا اندكس كيفاش كيشوفوا ماي اس كيو ال دونك هو واحد الالغوريثم اللي كيشد كاع لي نون ديال لي كليون مثلا وكينزلهم في واحد لاربر بينير كيوزعهم هو بواحد الطريقه باش كتسهل عليه انه يجبر واحد لانفورماسيون بحيث كتفتش عليها. صافي. دونك نعاودو. دونك شنو هي لا روكيت اس كيو ال كي بيرمي دو كريي ان اندكس؟ دونك هي create index لو نون ديال الاندكس on لو نون ديال لا طابل بين قوسين لو نون ديال لا كولون. صافي. دونك ما عرفتش واش واضح هاد لا نوسيون ديال لي زاندكس ولا مازال فيها شي حاجه ما مفهومش. لا واضحة أستاذ. واخا دونك الا كانت واضحه ندوزو لو دوزيام اوتي اللي هما لي فيو. داكور. دونك شنو هي اون فيو؟ دونك اون فيو بحال واحد لا طابل فيرتويال واش تفهمنا اللي كتكرييها وكتستوكي فيها الريزولتا ديال واحد سيليكت. داكور. دونك الا جينا نعرفوها هي واحد لوتي اس كيو ال
اللي هو كيخدم بحال اون طابل فيرتويال، بحال واحد لا طاب qui permet de réutiliser une requête fréquemment exécutée. دابا مثلا عندك واحد لا روكيت كتحتاجها بزاف د المرات انت في لو تريتمون ديالك ياك، وهاديك لا روكيت مثلا كومبليكي، فيها مثلا جروب باي، فيها هافين، فيها اوردر باي الى اخره، وانت ما بغيتيش اشاك فوا تبقى تيكزيكوتي هذيك لا روكيت، واش مفهوم؟ لان فيها دي جوانتور وفيها هذا غادي تعطل نورمالمون. شنو كتقبط انت؟ كتيكزيكوتيها مره واحده وكتنزلها فاين في واحد لافي بحال اون طابل فيرتويال. واش تفهمنا؟ وفوقاش ما احتاجيتي داك لو تريتمون اوليو باش تعيط للروكيت كامله، كتعيط غير لافي، غادي تعمل سيليكت اول فروم الفيو ديالك. دونك باش كنكريو اون فيو كنكريوها بكرييت فيو، السميه د لافي از، وكتعطيها اون روكيت دو سيليكسيون. غادي نديرو مثال باش تفهموا مزيان. دونك غادي ناخدو مثلا هاد لا طابل هادي، مثلا عندي اون طابل هاد لا باز دوني هادي، مثلا بغيت نعرف لا موين دي سالير باغ فونكسيون. هذا غير مثال، واخا هي الروكيت ماشي كومبليكي، ولكني بحيث غادي نستعمل اون في غادي يكون سهل. دونك الا بغيت نعرف لا موين دي سالير باغ فونكسيون شنو غادي نعمل؟ شنو هي لا روكيت؟ سيليكت كل فونكسيون، دونك فونكسيون فيرغول الافريج، الافي جي ديالش salaire فوالا فروم امبلويي، ونعمل شنو؟ group by باي فونكسيون. fonction. مثال. دونك هادي الا قبلتو اكزيكوتيت هاد لا روكيت، لاحظ معايا مزيان. دونك غادي تعطيني كل فونكسيون شحال فيها من سالير. دونك اوليو باش نبقى نعاود انا مثلا هاد لا روكيت اشاك فوا، شنو غادي نقبط؟ غادي نكريي اون فيو كي سو باز على هاد لا روكيت هادي اللي كتبازا على هاد لا روكيت. شنو غادي يكون في هاديك لا فيو؟ جوج د لي كولون، وحده فونكسيون وحده افريج ديال السالير. ديك الساعه بغيت نبغي نعرف كل فونكسيون لا موين دي سالير ديالها، ما نيكزيكوتيش هادي كلها، غادي نعيط غير لايش لا فيو. دونك قلنا كيفاش كنكريو اون فيو. دونك كنكرييها اعتمادا على واحد لا روكيت، ها هي. دونك create view، سميوها view مثلا salaire par fonction صافي as، وكتعطيلو الروكيت ديالك create view v salaire مثلا as select fonction فيرغول average ديال السالير، مثلا نقدر نعملو as salaire moyen from employee group by function. شوف معايا مزيان دابا إلا إكزيكوتيت هادي، دونك غادي نمشي نجبرو كريا لافي. دونك هنايا في لاباز دوني، في داك الشيما د لاباز دوني كنجبر، كاين طابل هادشي في بي اش بي ماي ادمين، كتجبرو لي طابل صافي، لي طابل ديالنا، وكتجبرو لي في فوقاش كيبانو هاد لي في حتى كنكرييهم. دابا كرييت هاديك اللي مسميه شنو؟ في سالير باغ فونكسيون. هانتوما إلا إكزيكوتيتها، شوف إلا عملت سيليكت أول فروم في سالير باغ فونكسيون شنو غادي يعطيني؟ غادي يعطيني داك الريزولتات قبيلات صافي. بمعنى اوليو باش نعاود داك سيليكت فونكسيون فيرغول افريج الى اخره، غادي نعمل غير سيليكت اول فروم سالير فونكسيون. الا عملت اكزيكوتي هنايا غادي يعطيني لا موين ديال لي سالير صافي. دابا فهمتوا اون فيو شنو الدور ديالها ياك؟ واحد لو تريتمون فريكامون اكزيكوتي مثلا، اوليو باش نبقى نكتب داك لو تريتمون اشاك فوا كنستوكي فين؟ في اون فيو. واوليو باش نعاود هذيك الروكيت كامله كل مره كنعيط غير لافي. دونك هذه هي اون فيو، هذا هو لو رول الا بغيت تقول برينسيبال ديال اون فيو. وهو واحد لو تريتمون اللي كتستعملو بزاف، كتشدو وكتستوكيه في واحد لا طابل فيرتويال اللي كتسمى مثلا اون فيو. دونك هنايا بالنسبه لي فيو
دونك هنا كيخدموا بحال دي طابل، لان قلنا بحال دي طابل فيرتويال، بمعنى حتى هما تقدر تانسيري فيهم، تقدر تموديفي، وشوفهم تقدر تسوبريمي. واش فهمنا؟ ولكن ماشي هذا هو الدور الرئيسي علاش تكريات اون في. اون في تكريات باش واحد لو تريتمون دو سيليكت تعملو فاين في واحد لا طابل فيرتويال وتبقى تعيط له. سينو الا بغيتي تموديفي لي دوني خصك تموديفيهم نورمالمون. منين خصك تموديفيهم؟ ديريكتومون من لي طابل. بغيتي دير ابديت عملها ديريكتومون فاين في لا طابل. واش مفهوم؟ غير هي واحد القضيه، ماشي كاع لي فيو تقدر تموديفيهم. كاينين لي فيو موديفيابل بما تقدر تعمل فيهم انسيرت ابديت وديليت، وكاين لي فيو نون موديفيابل. بحالاش؟ بحال هاد لا فيو اللي كريت انا ماشي موديفيابل، هاد ما نقدرش نموديفيه هنا. واش تفهمنا؟ هادي اون فيو نون موديفيابل، ما تقدرش تموديفيه هنا. هانت لاحظ معايا، ما نقدرش نموديفي هاد لي زانفورماسيون. علاش؟ لحقاش كيقول لك اون فيو، كيقول لك اون فيو موديفيابل ما خصوش يكون فيها الكالكول ولا جروب باي ولا هافين ولا اوردر باي الى اخره. هانت دونك هاد لابارتي خصنا نعرفوها واخا ما كنستعملوهاش، لان كي قلنا اون فيو شنو الدار ديالها؟ تستوكي فيها دي زانفورماسيون تعيط لهم. سينو بغيتي تميزاجوري لي دوني ديالك دير لهم لا ميزاجور ديريكتومون من ليطاب. صافي. دونك قال لك الا شفنا في هذاك لو كور اللي غادي نعطيكم غادي ننزل لكم. قال لك une vue est considérée comme une table virtuelle car elle n'a pas d'existence propre, seule sa structure est stockée dans le dictionnaire. نشوفهم دونك هي بحال une table virtuelle. Donc une vue كتكريا à base d'une requête de sélection. إن قلنا كنعملو create view as select ياك، وتقدر تسيليكسيوني من طابل ولا من بزاف، وتقدر تسيليكسيوني من فيو وحده اخرى. داكوغ؟ بمعنى تقدر تجبر فيو دون فيو، بمعنى كتعمل سيليكت من واحد لا فيو، كتكريي فيو ابارتيغ من واحد لا فيو. هي نورمالمون اون فيو كتكريا ابارتيغ من واحد لا طابل ولا من بزاف د لي طابل، مي سا نومبيش كو اون فيو تقدر تكرييها ابارتيغ من واحد لا فيو وحده اخرى مثلا. واش مفهوم؟ دونك دو توت فاسون بالنسبه لي فيو كاين دو تيب قلنا. كاين لي فيو موديفيابل اللي تقدر تموديفي فيهم، وكاين لي فيو نون موديفيابل. قال لك فوقاش كتسمى فيو موديفيابل؟ قال لك لورسكيل est possible d'exécuter des instructions insert update ولا delete. صافي هذه كتسمى updatable view، c'est-à-dire view modifiable. view modifiable فوقاش ما خصوش يكون فيها distant، ما خصوش يكون فيها average، ما خصوش يكون الكاونت، ما خصوش يكون الماكس، ما خصوش يكون المين، ما خصوش يكون السام، ما خصوش يكون الهافي، ما خصوش يكون جروب باي، ما خصوش يكون اوردر باي الى اخره. الا جبرتي هادو في الروكيت اللي كريات لك لافي بحال هنايا، هاد لافي ديالنا كرييناها باش بالافريج جروب باي، ما تقدرش تموديفيه هنا. دونك هذه كتسمى اون في نو موديفيابل. علاش؟ لخاطر فيها ان كالكول ديغيير. نكري واحد لافي مثلا هنا اللي تكون موديفيابل. مثلا غادي نشوفوا ديبارتمون، مثلا بغيت غير لي ديبارتمون اللي كاينين في طنجة مثلا. دونك شنو غادي نعمل؟ نكري واحد لافي ياك فيها غير لي ديبارتمون اللي كاينين في طنجة. شكون يقول لي الروكيت باش نكري لافي؟ يلا شنو غادي نعمل؟ sélectionner all from département mais يكون lieu qui يساوي طنجة. فوالا دونك الروكيت كامله شنو هي؟ select all. لا create view. نعملو view. فوالا سميوها مثلا view طنجي مثلا. صافي as قلنا select all مثلا. صافي département select all from département ياك where lieu شنو كيساوي طنجة مثلا.
دابا شوفوا معايا مزيان هاد لافيو. ها هي فيو طنجة. شنو فيها هنا؟ فيها غير لي ديبارتمون اللي فيهم في لافيو في لو ليو طنجة. واش تفهمنا؟ شوف دابا الا جيت مثلا هاد طونجي رديتها طونجي واحد، شفتو دابا ابديتيبل، لاحظتو ولا ما لاحظتوش؟ هاد لافيو هادي ماشي بحال لافيو قبيله. لافيو قبيله بويسكو كرييتها اباز دواحد السيليكت اللي فيها الافريج مع الجروب باي، كانت اون فيو نون موديفيابل. دونك هنا تقدر تاجوتي، هنا تقدر تانسيري، تقدر تموديفي كاع. ميم هنا مثلا ردو طونجي واحد صافي. شوفوا معايا مزيان. دونك ديبارتمون واحد راه ما بقاش سميتو لو ليو ديالو طونجي، ولا لو ليو ديالو سميتو طونجي واحد. دابا نورمالمون الا اكتواليزيت لافي ما غاديش تبقى، ما غاديش يبقى هذاك، لحقاش شنو هذاك ولا طونجي واحد. وهاد لافي شنو فيها؟ باقاش على طونجي. فوالا. دونك هذاك طونجي واحد الا مشيت للديبارتمون غادي نجبرو تبدل طونجي واحد. لاحظتو واش مفهوم؟ علاش؟ لخاطر هذيك اون فيو موديفيابل، بمعنى موديفيت في لافي وتموديفيات حتى فاين حتى في لاطاب. علاش موديفيابل؟ خاطر ما فيهاش جروب باي، ما فيهاش كالكول، ما فيهاش الهافين الى اخره. واش مفهوم؟ هذه كتسمى اون فيو موديفيابل. دابا سيبوزون تابع معايا مزيان. فرضا غادي نكري هاد لا روكيت هاد لافي، ولكن بواحد لوبسيون اللي مسميه اوبسيون دو فيريفيكاسيون ويز تشيك اوبشن. مثلا غادي نقول له بحال الروكيت قبيله كرييت صافي فيو، نسميوها فيو طونجي صافي as select all from département where ville تساوي طونجي. ولكن شنو غادي نزيد؟ with check option. ما معنى هاد with check option؟ بمعنى avec une contrainte de vérification، بمعنى بحيث غادي تبغي تموديفي ودير شي فيلم غير طونجي ما يخليكش تموديفي. دابا وانتبه معايا مزيان. هانت فيو طونجي نسميوها مثلا تشيك صافي، ماشي وير فيل مي وير ليو. دابا شوفوا معايا مزيان. ها هي غادي تكون تكريات هنايا تشيك. ولا شديت هادي ونبغي نموديفيها مثلا نردها طونجي واحد، شنو غادي نقول ليه هنا؟ تشيك اوبشن فيلد، بمعنى بغيت نموديفيها ولكني ما غاديش نبقى محترم. شنو محترم؟ غير لي فيل لي ليو دو طونجي، ماشي بحال قبيله تموديفيات ولكن تمسحات من هنا وتموديفيات في لاطابل الاصليه. عقلتو باش درت طونجي واحد راه ما بقاتش هنا، لحقاش هذيك لافي فيها غير ديال طونجي ولكن تموديفيات في لاطابل الاصليه. دونك هذه كتسمى without check option، بمعنى ما درتش تشيك اوبسيون فيها. ما الا كريتيها بالتشيك اوبسيون ما تقدرش تموديفي كيما عملت هنا. واش فهمتوا هاد تشيك اوبشن و اوبشن؟ شوف دو توت فاسون هاد القضيه هادي ما غاديش نحتاجوها بزاف، لحقاش اصلا شنو قلنا ليه دوني بحيث تبغي تموديفيهم سير موديفيهم من لاطاب. باش غادي تموديفيهم بلافي؟ خلي الدور ديال لافي شنو هو واحد لاطابل فيرتويال اللي كتجيب بها دي دوني ديالك. واش مفهوم؟ واش تفهمنا؟ صافي مفهوم. واخا دونك غادي نحاولوا ندوزو للتي بي. دونك دابا في هاد نعم هاد الطابل فيرتوال كيخدمين روكيت سيليكت، ياك ما كيخدمش روكيت اخرى. لان باش غادي تعمروا ما تقدرش تقول فيو انسيرت. واش فهمت؟ صافي فهمت. ما يعني تقدرش تقول غير سيليكت. هادي ديما كتكريا اون فيو، ديما كتكريا اباز دون روكيت دو سيليكسيون. ديما كرييت فيو السميه ديالها
as select ديما كتبدا باش بسيلكت ضروري صافي لأن غادي تسيليكسيوني وغادي تنزل في اون طابل فيرتويال والخطره الجايه بحال تبغي مثلا تيكزيكوتي هذاك لو تريتمون عيط غير لافيو واش مفهوم بلا ما تيكزيكوتي هذاك لو تريتمون كامل كما عملنا في داك لا موين ديال لي سالير نعم واخا ناخذ التي بي دونك هذاك لا باز دوني ديال لا جيستيون دي فول اللي عندكم عقلتوا عليه كنا خدمناه ديال افيون ايروبور فول كونستركتور افيكتاسيون بيلوت الى اخره دونك غادي تاخذوا هذيك لا باز دوني بمعنى هاد لا كيسيون بلا ما تكريوها عندكم ديجا هادي لا ميم شوز غادي تكونوا ديجا كرييتوها غادي تحاولوا ديروا هاد لا دوزيام كيسيون قال لك كيل سون لي تيب دافيون دون لا كاباسيتي اي انفيريور ا 200 باساج دابا غادي تعملها بروكيت هادي صافي شنو هما لي تيب دافيون اللي لا كاباسيتي ديالهم قل منين من 200 من بعد لا كيسيون كي سوي عاوتاني دوني لا سيليكسيون دي فول افيكتي او بيلوت نيميرو 1 دون لا كاباسيتي اي سوبيريور ا 300 باساج بمعنى في الاول غادي تعملهم باش بسيليكت وإلا عرفتي السيليكت ديالهم غادي تجي لا كيسيون 4 شنو قال لك فورمولي لي ريكيت كوريسبوندون ا لا كيسيون 1 و 2 اون كريون دي فيو دونك هناك عرفتي السيليكت قبل منها غادي تسبقها باش بكرييت فيو في 1 از سيليكت الى اخره عاوتاني كرييت فيو في 2 از سيليكت الى اخره دونك غادي تكون كرييتي دو فيو من بعد لا كيسيون الخامسه شنو قال لك قال لك كريي لا فيو في 3 كي افيش لي فول ايروني بور لون دي كوز سويفونت قال لك واحد الفول فوقاش كيكون ايروني الا كانت لا فيل دو ديبار هي لا فيل داريفي وإلا كانت لور داريفي صغر من لور دو ديبار دونك هادو غادي اما هادي او لا هادي بمعنى باش غادي تعمل روكيت عندك الشرط اما على ايش على لا فيل او دونك اور الشرط على لور داريفي مع لور ديال الديبار ها انت عرفتي لا روكيت يسوفي شنو تعمل ديك الساعات create view في 3 as select وتكتب لا روكيت ديالك بمعنى لا في راه ساهله لا في ماشي شي حاجه صعيبه شنو اللي جديد في لا في هو هاد كرييت فيو السميه د لا في از سيليكت كتعرفوها دونك داكشي اللي سيليكسيونيتي هنا هو اللي غادي تستوكا في هاد لا في صافي دونك غادي تحاولوا تعدلوا التي بي دونك هادشي اللي كاين هادو هما لي زوبجيكتيف د هاد النهار الحصه الجايه غدا ان شاء الله غادي نحاولوا نهضروا على لي بروسيدور ولي فونكسيون ستوكي بمعنى كيفاش تكتب ان بروغرام مثلا تعمل ان بروغرام اللي كيدير ان تريتمون كيروتورني لك ان ريزولتا وكتستوكيه واش مفهوم وفوقاش ما احتاجيتيه غير غادي تعيط له بحال لي فونكسيون اللي قريتو في لو لونغاج سي مثلا العام اللي داز ولا لي بروسيدور شنو هو الدور ديال الفونكسيون ولا بروسيدور هو واحد لو تريتمون اللي كديكلاريه وفوقاش ما احتاجيتيه كتعيط له علاش هنا يتسمى ستوكي لحقاش كيتستوكا في لا باز دو دوني كيما اون فيو واش مفهوم كيما اون فيو كيما اون طابل كاين واحد لوبجي اللي مسمي بروسيدور ولا فونكسيون ومن بعد غادي نشوفوا شنو هما لي ديكلونشور ولا لي تريغر صافي ساشون كو هاد لي زوتي هادو que ce soit les index ou les vues, les procédures ou les fonctions, parmi les outils d'optimisation des traitements des requêtes SQL. Puisqu'on veut optimiser les requêtes afin d'améliorer les performances des applications les rédigées, les basées à la base de données. Vous savez? Donc, dis-moi. كاي تشارج دابا يلاه راه حنا في لابارتي الاولى ديال لا باز دوني كنميتريزي لو لونغاج اس كيو ال وكنعرف شويه ديال لي زوتي دوبتيميزاسيون صافي باش ناميليوري قلنا لي بيرفورمانس ديال لابليكاسيون ديالي باش بحيث مثلا لوتيليزاتور يدير واحد لا ريشيرش مثلا تكون لا ريبونس عنده دغيا كيبان له لو ريزولتا دونك هنا غادي يكون اوبتيميزي دوك لي تريتمون ديالي دونك هذا هو الدور ديال لا دوزيام بارتي ديال هاد الموديول هذا صافي دونك ديما تكونتكستواليزاو في لوبجيكتيف ديما نرجعوا لوبجيكتيف ديالنا شنو قلنا لوبجيكتيف ديالنا هو لا رياليزاسيون دان سيت ويب اي كوميرس ولا اون ابليكاسيون ويب اون جينيرال انت اون طون دابا كو ديفلوبور ويب فول ستاك كيفاش خصك تشوف انت هاد
الكايد شارج. خصك تشوفو مقسوم لجوج د الحوايج. انت خصك تبدا تشوف او ميم طون هذاك الكايد شارج راه خصو باز دوني وخصو شنو، وخصو ابليكاسيون اللي هي لي زانترفاس غرافيك. واش مفهوم؟ واش تفهمنا؟ يا يلا دونك غادي نحاول ننزل لكم هذا عرفت. البي في الجروب وحاولوا تعدلوه. المهم هاني هنايا، إلا كان عندكم شي سؤال ولا هاني.